الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه. عندنا بعض الجمل نحن نستخرجها، المفرد والمثنى والجمع. هذه ثلاثة أشياء التي نحن درسنا في حصص الماضية، فاليوم هذا التمرين ونحن نحلها إن شاء الله. فعندنا 2 4 6 8 10 12 جملا. فهو يقول استخرج أو استخرجي من الجمل الآتية المفرد والمثنى والجمع. الجملة الأولى: وقف المدرس في الفصل. وقف المدرس في الفصل. ضاع الكتاب من المعلمة. تعب العاملان. نصرت العمال. خرج المهندسون من الشركة. أوقف الطلاب المدرس. أحضر الأب اللعب للأولاد. جرت السفينة أو جرت السفينة في البحر. فاز المجدون. سلمت على المسافرين. جاء الولدان. نشجع اللاعبين. أولا نحن نخرج المفرد. أين المفرد؟ انظروا، أنا أضع علامة فأنتم أنا أضع خط تحت كل مفرد تحت كل مفرد، وأنتم أنتم تكتبون عندكم في كراسيكم. وقف المدرس. المدرس في الفصل. المدرس مفرد والفصل أيضا هذا مفرد، إذا أنت تستخدم الفصلان. ضاع الكتاب من المعلمة. ضاع هذا الكتاب هذا مفرد، المعلمة أيضا مفرد. تعب العاملان. العاملان هذا مثنى. العاملان مثنى. تعب العاملان مثنى. نصرت العمال. نصرت العمال. العمال هذا جمع. هذا جمع. خرج المهندسون من الشركة. المهندسون هذا جمع. المهندسون جمع. الشركة هي مفردة. الشركة مفردة. أوقف الطلاب المدرس. الطلاب جمع، وأما المدرس هذا مفرد. هذا مفرد. الطلاب جمع. أحضر الأب اللعب للأولاد. الأولاد هذا جمع. الأولاد هذا جمع. الأب مفرد. اللعب هذا جمع. اللعب لعبة مفردة، لعب كثيرة. جرت السفينة في البحر. السفينة هذه مفردة. المفردة في البحر. بحر أيضا مفرد. فاز المجدون. فاز المجدون. مجدون هذا جمع. سلمت على المسافرين. على المسافرين. على المسافرين هذا مثنى. المسافرين مثنى. جاء الولدان أيضا مثنى. نشجع اللاعبين. نشجع اللاعبين هذا جمع. هذا جمع. هذا كان تدريبنا اليوم، فأنتم تحلون وتكتبون في كراريسكم في البيت، أو إذا كان أحد منكم يريد أن يوريني ومن فضله هو يرسلني في واتساب.
انظروا رقم واتساب. هذا رقم واتساب. إذا كان شيء إذا أنت كتبت فأرسل لي. جزاكم الله خيرا. وكذلك هناك التصريف. تصريفات. التصريف. فنحن نصرف بعض الأفعال. دعا، تعب، نصرت، خرج، أوقف، أحضر، جرت، فاز، سلمت، جاء، نشجع. ونحن نصرف هذه الأفعال أيضا. كما نحن درسنا الفعل الماضي والفعل المضارع وفعل الأمر، وهذا فعل الماضي وهناك هذا ليس فعل ماضي، هذا فعل مضارع. أتيت وأنا سأخبرك إن شاء الله. فنحن نصرف أولا من فعل ماض. الفعل الماضي هو وقف. في الجملة الأولى وقف. كيف نحن نصرف؟ وقف، وقف، وقفا، وقفوا، وقفت، وقفتا، وقفنا، وقفت، وقفتما، وقفتم، وقفتي، وقفتما، وقفتن، وقفت، وقفنا. ثم بعد ذلك ضاع. ضاع، داعا، داعوا، ضاعت، ضاعتا، ضعنا، ضعت، ضعتما، ضعتم، ضعتي، ضعتما، ضعتن، ضعت، ضعنا. تعب، تعب، تعبا، تعبوا، تعبت، تعبتا، تعبنا، تعبت، تعبتما، تعبتم، تعبتي، تعبتما، تعبتن، تعبت، تعبنا. نصرت، نصر، نصرا، نصروا، نصرت، نصرتا، نصرنا، نصرت، نصرتما، نصرتم، نصرتي، نصرتما، نصرتن، نصرت، نصرنا. خرج، خرج، خرجا، خرجوا، خرجت، خرجتا، خرجنا، خرجت، خرجتما، خرجتم، خرجتي، خرجتما، خرجتن، خرجت، خرجنا. أوقف، أوقف، أوقفا، أوقفوا، أوقفت، أوقفتا، أوقفنا، أوقفت، أوقفتما، أوقفتم، أوقفتي، أوقفتما، أوقفتن، أوقفت، أوقفنا. أحضر، أحضر، أحضرا، أحضروا، أحضرت، أحضرتا، أحضرنا، أحضرت، أحضرتما، أحضرتم، أحضرتي، أحضرتما، أحضرتن، أحضرت، أحضرنا. جرى، يجري، جرى، جرى، جريا، جروا، جرت، جرتا، جرينا، جريت، جريتما، جريتم، جريتي، جريتما، جريتن، جريت، جرينا. فاز، فاز، فازا، فازوا، فازت، فازتا، فزنا، فزت، فزتما، فزتم، فزتي، فزتما، فزتن، فزت، فزنا. سلمت، سلمت،
سلم سلما سلموا سلمت سلمتا سلمنا سلمت سلمتما سلمتم سلمتي سلمتما سلمتن سلمت سلمنا. ثم جاء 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 جاءوا جاءت جاءتا جئنا جئت جئتما جئتم جئتي جئتما جئتن جئت جئنا. ثم نشجع هذا فعل مضارع عندكم، هذا شيء عندك هذا فعل جديد ما درسنا، ولكن إن شاء الله نعرفه من فعل المضارع الفعل الماضي ثم فعل المضارع أيضا. نشجع شجع أصله شجع في الماضي، شجع شجع شجعوا شجعت شجعتا شجعنا شجعت شجعتما شجعتم شجعتي شجعتما شجعتن شجعت شجعنا. هذا كان درسنا التدريب، وكذلك نحن صرفنا أيضا من هذا الفعل من هذه الجمل، وكذلك إن شاء الله أولا نصرف لاستخرج إن شاء الله. هذا فعل الأمر، هذا فعل الأمر، هذا فعل المضارع، وهذا فعل الأمر، وهذا فعل الماضي كلها سوى هذه، سوى هذا فعل المضارع نشجع. فنحن كيف نصرف استخرج استخرج استخرجا استخرجوا استخرجت استخرجتا استخرجنا استخرجت استخرجتما استخرجتم استخرجتي استخرجتما استخرجتن استخرجت استخرجنا. هذا كان تدريبنا اليوم. استخرجي من الجمل الآتية المفرد والمثنى والجمع. إذا كان عندكم سؤال واتساب أرسلني واتساب. إلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.